اليوم راح اسوي لكم كبة برغل سلق. هذا عندنا برغل ناعم، وهذا عندنا جريش، وهذا عندنا تبولة. نخلطهم كلهن دم سوا. هسه اشوفكم المقادير. هذا كوب برغل ناعم، راح احط 3 اكواب جريش، هذا 1، 2، هاي 3، وهاي نص كوب التبولة مالت البرغل. إذا ما عندكم هاي التبولة تحطون طحين، نص كوب طحين إذا ما عندكم. وهسه أحط ماي، هذا كوب ماي دافي. بعد ماي، هذا الكوب الثاني، هاي 3، هذا الكوب الرابع. ينقع وبعدين أرجع أعجنه. خاشوقة كركم صغيرة، خاشوقة كمون، نص خاشوقة فلفل، خاشوقة هيل مطحون، خاشوقة نوم بصرة، راح أحط نشا 1، 2، 90، أحطه وياه على مود شوية الريحة تصير أطيب. أحط خاشوقة ملح، هذا راس بصل كبير. هسه أحط البهارات ورا ما حمس، خاشوقة صغيرة كركم، وخاشوقة كمون، نص خاشوقة فلفل، خاشوقة نوم بصلة مطحون، وخاشوقة هيل مطحون، خاشوقة ملح. خاف اكو زفرة مالت لحم، الكرفس يسحب الزفرة مالت. جاي خفوفة هيك على ايدي، بعدين نسوي هيك مثل طاسة على مود احط بين الحشو. جاي اضغطها على مود يطلع الهواء اللي بيها حتى ما تنفتح. هسه اسويها دائرية. وهاي كملت لفها، هاي صينية وهاي هم صينية. خاشوقة صغيرة كركم على مود الكبة يصير لونها أصفر. هسه أحط الكبة، لازم هاي الخطوة تسووها، على مود أنا أريد أجمدها. دقايق، دقيقة دقيقتين بس شوية أتأكد البرغل شوية يدسم. خاشوقة بعد. شوية بس أحمس المعجون. كركم على مود الطعام، كلش أحب الكركم طبعا. كمون، حط ماي. صغيرة بابريكا. راح تقولون ليش البابريكا؟ البابريكا راح تسوي لي ال soup احمر. طبعا تقدرون تحطوها على اي مرقة حمراء، اصلا هي طماطم مجفف يعني ما راح تأثر. هاي خاشوقة شلون يصير اللون احمر. هي ما بيها طعم، لا تخافون، لان هي اصلا طماطم مجففيها ومطحونة، بس هي على مود تخلي اللون احمر مالت المرقة. يلا نشوفها. طبعا اذا عندكم ماجي حطوه، بس انا عندي هاي تذكرت عندي تشريبة باقية مالت لحم وبيها شحماية. طبعا تخبر على الشحم، راح احطها وياها. تشريب لحم، راح احط شعرية نص كوب تقريبا. اسمع الصوت، اموت على هذا الصوت، بق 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 بق. هاي استوى، مو يابسة. وهاي الكبة كملت. شوفوا المنظر شلون يخبل، وما تحلى اذا مو حامض، احنا نحبها حامضة. ما شاء الله. شوفوا هذا البقع راح اجمده، يعني 4 اكواب برغل او برغل وجريش، هي صارت هلقيت. هذا يتجمد. وهاي السوب طبعا جربوها تخبل. هاي كبتنا كملت، وألف عافية.